السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خليكم معايا في جولة في العيون. غادي نبداوها من شارع مكة وغادي نكملوها في شارع بكرة. هنا بدينا من حدا مالين النقرة والفضة. هنا داكشي عنده زوين ورائع و artisanal، يعني تقليدي ديال المنطقة والحرفة ديال المنطقة. ضمه. تبان مشلة نيت هنا، شوف شي كتبان مشلة في تليفونك تيصور. يبان مشلل. هذيك قلتي 50 ياك؟ هذه زوينة والله الا زوينة. ندير ليه. صافي هنا مشينا للشارع ديال مكة وغادي ندوزو من بلاصة بلاصة. تبارك الله غزال رائع، مدينة العيون كلها رائعة، خاصة في الليل مدينة الأنوار بكل امتياز. صدقوني تستحق الزيارة، كل واحد يستحق يدير فيها جولة. هاد الشارع معروف، مش قديم هاد الشارع في العيون، وهو اللي تقريبا الشارع الرئيسي فيها، شارع فيه الماركات ديال الماركات العالمية في الملابس وفي العطور الريحات وفي الأحذية، في السيكان ديال السيكان والحقائب النسائية. فيه ماركات مشهورة عالميا. فيه المقاهي رائع رائع هاد الشارع. وما واخا مشينا فيه ما كملناش. علاش؟ حيت هو خاص تكون الطوموبيل باش الواحد يدور في العيون كاملة، خاصها الطوموبيل. اما باش يمشي على رجلو راه ما تيكفيش الوقت، وخاصة الفيديو خاصو يكون قصير، خاصو يكون مركز. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديوهات اخرين من بلايص اخرى. هنا يلاه هاد البلاصة، هاد المنطقة هي اللي دابا درنا فيها هاد الفيديو. نتمنى يعجبكم وتتبعوه حتى الاخر. هنا معايا واحد جوج مشاغبين، ولد خويا وولدي، وكاينه معايا مرت خويا وبنت خويا، هما الدليل السياحي ديالي، هما اللي كيساعدوني باش نعرف الاماكن والاسماء، بزاف ديال الحوايج هما عارفين عليا انا. صورات المحل، صورات هاد الشارع تيقولوا لي شارع القيروان، ندوزو منو ولا نمشيو مع شارع مكة؟ شارع اللي بغيتو نمشيو ولا نمشيو نمشيو لبلاصه. خلي هاد القيروان تنمشيو هاد المنطقة ديما نطلعو منها. هذا شارع مكة معروف. هذا شارع مكة. انواع ديال راني نطيح. لبسني عليه كامل. راه قالت له بلبسها. كاملين تأمن معكم، الله يعطيكم كاملين. صور. كاين اللي يديه وكاين اللي يدوي معايا. راه فين كانت زينب؟ ها؟ راه فين المحل فين كانت زينب؟ راه والله الا. خصوص المناسير. هذه ساحة النيكجر. ما تصورنا قبيله. وي. ما تصورنا خرجنا ما تصور. فين اليوم جينا الحديقة اليوم. زيدوا زيدوا من حد stop. هذا الشارع اش؟ شارع بكرة العيون ليلا، بحال كنتي في النهار. هذا كما سمعتوا هذا هو شارع بكرة اللي معروف بالألبسة ديال الرجال وبالألبسة الرياضية وبالأحذية ديال الرياضة، وتا هو فيه الحوايج، فيه كل شيء، فيه البيع والشراء، فيه وفيه اتاي، فيه مالين الذهب، فيه مالين الفضة او النقرة دايرين الطوابل، وفيه مواد التجميل والمكياج وفيه المواد الغذائية، فيه اتاي، ومنه من اتاي جميع انواع الاتاي كاينين فيه، ومنه كندخلوا للرحيبه. هذا حدا الراس ودار هذا تيدير داك الشيء ديال سميتها كنافه. من هنا تتخرجي لونيطه منين دزنا البارح، هذيك الجريده الشيخ راه الشجر ديالها. فين واقف داك الطاس. نتمنى نكون عطيتكم نظره وافيه على شارع مكة وشارع بكراع بعيون.